الإخوان الله يرحم لكم الوالدين، أنا مزوق لكم في الله، أعطوني 10 ثواني نقول 2 كلمات ونمشي في حالي. شتي راه يكونوا عندك واحد 3 الحوايج، يكونوا عندك هاد 3 الحوايج في حياتك، راك انت هو أسعد واحد في الكون. 3 الحوايج، وهو تكون عندك واحد المرأة صالحة، زوجة تسرك، وتكون الصلوات خلف الإمام، وتكون عندك صحة جيدة. راه يكونوا عندك 3 المسائل، راه عندك كنز من كنوز الدنيا والدين. الاخوان انا مزوق لكم في الله، واحد الابوني واحد جيم اللي دار يا ابوني وجيم. انا بغيت لوالدي قصر في الجنه، انا بغيت لوالدي جنه عرضها السماء والارض.